خوتي الطلبة السلام عليكم. معكم لودي عبد الرحيم بروف اون جيستيون. دونك نبداو دوزيام ايبيزود الكونتا سوسيتي. سبقنا شفنا في الفيديو الاولاني كان شابيتر انترودكتيف على لا سوسيتي. قلنا سوسيتي انونيم، النوم داكسيونير، النوم داسوسيي مينيموم خصو يكونوا 5. عندنا تيب دابور، عندنا جوج انواع ديال لي زابور. عندنا لي زابور اون ناتور، لي زابور اون نيميرير، يعني يقدروا يجيبونا الفلوس، يقدروا يجيبونا البيلون الباتريمون. وقلنا دونك قلنا لا فالور نومينال دو لاكسيون مينيموم خصها تكون 100 درهم، يعني اقل ثمن ديال لاكسيون خصو يكون 100 درهم. وعندنا الكابيتال مينيموم كابيتال خصو يكون بور لي سوسيتي كوميرسيال 300 الف درهم، اي بور لي سوسيتي كي فون ابيل ا ليبارني، يعني الشركات اللي كتعمل الادخار، لي بونك، لي سوسيتي فينونسيير، هذه خصو يكون كابيتال مينيموم خصو يكون عندهم 3 مليون ديال الدرهم. دونك ندوزو دابا الشابيتر او الابيزود الثاني خاص بلا كونطابيليزاسيون. كيفاش ندوزو لا كونطابيليزاسيون في لا كونستيتيسيون. دونك ندوزو لا كونستيتيسيون. دونك بالنسبه للكونستيتيسيون لا كونطابيليزاسيون عندنا على كونطابيليزاسيون كونستيتيسيون عندنا 3 ايتاب. عندنا بروميس دابور، يعني الكيسو ديال لا بروميس ديال الوعد، كما حنا نشوفوها في الجورنال كيفاش ندوزو الجورنال. عندنا دوزيام ايتاب رياليزاسيون، تروزيام ايتاب رياليزاسيون او لا ريغلومون دي فري دو كونستيتيسيون. دونك ندوزو الكال الاولاني نبداو ليبيراسيون توتال. شنو هي الليبيراسيون؟ يعني كيفاش، يعني كومون ليبيري هاد لي زابور. بالنسبه لي زابور اون ناتور خصهم يكون ليبيراسيون في الاول، يعني اون فوا كي نعملو بروميس دابور خص ليبيراسيون ديال البيلون خصهم يجيبونا في ديك الساعه على لا دات لا كونستيتيسيون، خصهم يجيبونا ديك الباتريمون اللي عندهم. بالنسبه لليبيراسيون اون لارجون فلوس، دوك القانون كيقول لنا المينيموم خصو يجيو لنا ان كار، خصو يجي لنا الربع ديال الكابيتال ديال النيميرير. مثلا عندنا النيميرير ناتور 200 الف درهم، النيميرير 400 الف درهم، هي 600 الف درهم. دوك اون ناتور 200 الف درهم خصهم يجيوها كامله. بالنسبه للنيميرير اذا قالوا لنا مينيموم ليغال، حنا عندنا الكابيتال 400 الف درهم، لو مينيموم ليغال هو ان كار، يعني خصهم يجيو لنا 100 الف درهم. ولكن حنا في هذا الكا في هذا الفيديو هذا نشوفوا كا ديال ليبيراسيون توتال، على اعتبار يجيبوا لنا فلوس كاملين في دقه واحده. دونك شنو هما لي زيتاب اللي خصنا نعرفو؟ قلنا 3 زيتاب. ايتاب الاولانيه بروميس دابور. فهاد بروميس دابور عندنا الكونت الاولاني كونت ديال لي كونت ديال كونت اسوسيتي باش نحفظوهم، هي 346 كونت ا ديبيتي 346. بالنسبه اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي نيميرير هي 34611 على 346 11. بالنسبه اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي ناتور عندنا 346 12. هادو جوج بينهم كيكونوا ان كابيتال. ليتاب الاولانيه في ليبيري كنكتبوا بروميس دابور هنا في لا دات كونستيتيسيون. دوك ندوزو لا رياليزاسيون. في لا رياليزاسيون هاد اسوسي كون دابور اون سوسيتي ناتور هو اول حاجه نسولديو باش كنتسناو منه. دونك كيكون عندنا في الدي بي اج في كريدي، وكي بعد كيتبعوا بالبيلون. البيلون عندنا كلاس 2 وكلاس 3. ديك البيلون اللي يجينا باتريمون اللي يجينا عندنا كلاس 4 اذا عنده لي ديت، هادو لي كريونس، هادو اكتيف ايموبيليزي، يجيب لنا ديك الايموبيليزي اللي عنده. يجيب لنا الكلاس 3 اذا عنده لي ستوك، عنده لي كريونس اندي سويت. وهنايا لي ديت فورنيسور، ديت سور اكيزيسيون، لومبران انسي دي سويت. دونك هنايا بروميس دابور. قلنا دوزيام ايتاب هي رياليزاسيون. دونك هذه رياليزاسيون ناتور. دابا ندوزو رياليزاسيون اون نيميرير. قلنا عندنا ليبيراسيون توتال، دونك يجيبونا فلوس كاملين في دقه واحده، يعملوا فلوس او ايفيدامون يعملوا في كونت بونكير دو لا سوسيتي. دونك هاد الكونت هذا اسوسي كونت دابور اون سوسيتي خصو، هاد الكونت هذا خصو يتصلد. هذا كيكون عندنا في الديبي نجيبوه لتحت. دوك جا عندنا في كريدي، فوالا دات فيرسمون بوحديتها يكون عندنا في كريدي. دوك الكونت هذا اسوسي كونت دابور اون سوسيتي نيميريك عندنا في الديبي جا في كريدي بالمونطون كامل. هذا المونطون اللي يكون هنا هو اللي تنجيبوه لهنا. علاش؟ حيت عندنا ليبيراسيون توتال وفي عملوا الفلوس هذا عملوا في لا بونك. دو رياليزاسيون قلنا بروميس، رياليزاسيون عندنا ريغلومون فري دو كونستيتيسيون. فوالا ريغلومون فري دو كونستيتيسيون. دونك يكون عندنا دات دو ريغلومون فوقاش يخلص الريغلومون، كيفاش فوقاش النوتير يسجل لا سوسيتي في الريجستر دو كوميرس، لا باتونت انسي دي سويت. دونك لي فري كاملين دو كونستيتيسيون مع بون لا بونك. دونك هذا هي هذه ليكريتي ستوندار خاصها تحفظ هيدا، يعني هذه ليكريتي ما كتبدلش. هذه هي ليكريتي دو كونستيتيسيون. باش نفهموا هادشي هذا كمان ندوزو لابليكاسيون ديالنا. دونك لابليكاسيون عندنا لا سوسيتي ازايلا SA est constituée le 2 janvier 2015 avec un capital 600 000 dirham divisé 3000 actions d'une valeur nominale de
خصنا نحسبوا valeur nominale ما عطاوناش la valeur nominale on dira Monsieur Hamza a apporté les éléments suivants un terrain évalué 200 000 dirhams mobilier bureau évalué 120,000 dirhams matériel de transport 130,000 dirhams لاحظنا التيران mobilier bureau transport ce sont des actifs immobilisés يعني les apports au nature automatiquement nature يعني ما فيهاش فلوس ما فيهاش liquide ما فيهاش espèce ولا la banque chèque bancaire les autres associés versent c'est-à-dire يمشوا دفع يعني دفعوا le rapport numéraire au compte bancaire pour la totalité le 5 janvier donc قلنا هاد les apports en nature خصو يتصولدا الكونت اسوسي كونت دابور en société en nature خصو يتصولدا في la date constitution والاخرين فوقاش يجيبونا الفلوس l'argent فوقاش يعملوا فيرسمون في لا بنك عملوا في le 15 janvier 2015 وعندنا le 8 janvier la société a réglé ses frais de constitution d'un montant de 12,000 dirhams par chèque bancaire في 8 janvier كان date de règlement de constitution travail à faire déterminer la valeur de l'action la valeur nominale de l'action au procéder à l'enregistrement comptable des opérations de constitution donc اول حاجه خصنا la valeur nominale de l'action شنو العلاقه ديال la valeur nominale de l'action كيفاش كنحسبوها هو الكابيتال مقسوم على النومبر داكسيون لو نومبر داكسيون عندنا 3000 عندنا كابيتال 600000 شحال هي لا فالور نومينال ديال لاكسيون عندنا 600000 درهم نقسموها على عدد الاسهم اللي عندنا غتعطينا كل سهم شحال ساوي دونك نشوفوا الريبونس ديالنا دونك لا فالور نومينال ديال لاكسيون هو الكابيتال مقسوم على النومبر داكسيون هي 600000 على 3000 غتعطينا 200 درهم دونك كل اكسيون 200 درهم ندوزو الايطاب سويفيت عندنا لونغيسترومون كونطابل في لونغيسترومون كونطابل عندنا 3 زيتاب خصنا نحفظوهم ايطاب الاولانيه بروميس دابور ايطاب الثانيه réalisation إذا عندنا النيميرير ناتور خصنا réalisation nature réalisation numérique ايطاب 3 عندنا ريغلومون دي فري دو كونستيتيون دونك فوالا اول حاجه الجورنال ديالنا هو هذا دونك ليطاب الاولانيه عندنا بروميس دابور شنو كتكون عندنا في بروميس دابور عندنا لي زابور شنو هما لي زابور عندنا اسوسيي كون دابور اون سوسيتي نيميرو 250 34611 وعندنا اسوسيي كون دابور اون سوسيتي ناتور مونطون 350,000 درهم ملي جبنا 350,000 هو داك اللي عطانا البيلون فيها التيران موبيلي بيرو ترونسبور ماتريال ترونسبور عندنا قلنا لي زابور نيميرو 346 11 بالنسبه للناتور عندنا 346 12 عندنا 250,000 درهم 350,000 درهم 350,000 درهم كيجبرنا هاد 250 و 350 درهم 350,000 درهم احنا نشوفوها دابا دونك عندنا كابيتال تعطانا في لي دوني 600,000 درهم قلنا حمزه جبنا لي زيليمون شنو جبنا حمزه جبنا التيران 200,000 درهم وجبنا موبيلي بيرو 120,000 درهم وجبنا ماتريال ترونسبور 30,000 درهم دونك هادشي اللي جبنا حمزه هذا هو البيلون ديالو دونك لا جمعنا 200,000 درهم زائد 120,000 درهم زائد 30,000 درهم هي 350,000 درهم هي هذه لا فالور ديال اسوسيي كون دابون سوسيتي ناتور هاي 350,000 درهم كتصولدا كنعملوها في الديبي بعد كنصولدوها دوك الكونط هذا من بعد هادو كيكتبوا لي الكونط ترونزيتير الا كنعملوا بهم لوبيراسيون بعد كيتسمحوا ما كيبقاوش في لا سوسيتي كيتسبريمو ما كيبقاوش دوك عندنا رياليزاسيون ناتور ها لي ناتور اللي جبنا بعد عندنا رياليزاسيون او نيميريك فوقاش عندنا الدات ديال رياليزاسيون نيميريك لو 5 1 دونك هنا كونستيتيسيون كتنا لو 2 1 حتى في رياليزاسيون ناتور خصها تكون 2 1 بحال رياليزاسيون نيميريك فوقاش يعملوا فيرسمون كونت بانكير في لو 15 لو 5 1 دونك الكونط هذا اسوسي كونت دابور سوسيتي نيميريك كيتصولدا 250,000 درهم كترجع هنايا وفين يعملوا الكونط يعملوا في هاد الفلوس 250,000 درهم يعملوها في كونت بانكير دو لا سوسيتي دونك ايطاب الاولانيه بروميس ايطاب الثانيه رياليزاسيون عندنا ناتور نيميريك وبقانا الديرنيير ايطاب هي ليطاب ديال ريغلومون دو فري دو كونستيتيسيون كان عندنا لو 8 1 2015 كان عندنا في ريغلومون دو فري دو كونستيتيسيون كيفاش كندوزو ليكريتور فري دو كونستيتيسيون دونك عندنا لي فري دو كونستيتيسيون كنديبيتو لو كونت 2111 فري دو كونستيتيسيون باغ شيك بونكير كنخلصوا ديك لي فري ديال الكونستيتيسيون نخلصوهم باغ شيك بونكير ب 12,000 درهم دونك كومسا نكونوا سالينا لا سيونس اليوم دونك هادشي اللي كاين فيما يخص هاد الفيديو اخر دونك الفيديو اللي ماجي ان شاء الله نعملو ليبراسيون بارسيل باغ لي بارتي قلنا المينيموم ليغال يعني الاقل ثمن اللي خصهم يليبيريو هو لو 1 كار دو كابيتال